ديال البصل هاد واش يكفوني ولا باقي خص نزيد؟ هو صراحة العيد غالي هاد العام، الله يحسن العون وصافي يا ربي يرزق. الحمد لله يا ربي اللي كان عندنا حنايا ديالنا. اي والله يحسن العون الناس المساكن اللي ما عيدوش، صعيبة الصراحه. هي ديك العيال الفرحه، ديك العيال قد الدنيا وما فيها. واخا هي ما بقات بوحدها هاد العيد. يا سيدي نشوف اللي بغاو عينو يصححوا له يجي قصر البصل. انا كما البصيلات ديالي اللي غنطيح الطنجره. هاي ديدي هادشي سخون. انا نسيت المعدنوس، دابا خصني نمشي للغرسه باش نجيب المعدنوس. يلا معايا نجيبو المعدنوس. انا جيت من الغرسه ديالي باش نجيب المعدنوس، وجيت نطلع على هاد القريعات هادو اللي غرسنا وديك النهار اللي قلت لكم انا غرست القريعات. اجيو تشوفوا تبارك الله داويلو. شوف شفتي عدلو تبارك الله. ديك المعدنوس اللي جينا من موراه نتلف تبارك الله مع هاد الدرع. معمر بالنحل. كامل هذا المعدن حميد. عندكم هذا الجو هذا نتوما في المدينة، شوفوا على جو عندنا حنايا في البادية ديالنا. يعجبك عيد اخرج. عندك ما تشوف، عندك ما تسارع، وعندك ما الحمد لله. الحمد لله قلت. شوفوا تبارك الله الخضرة ديالي داد القح كبرات. اجي تشوفوا الطوماطيش تبارك الله. شوفوا ما شاء الله، خاص غير اللي يلقي شي حاجة والله الا. شنو عاود تماره كدير الوقت، كدير خصك تنقشها، خصك تسقيها. شوف تبارك الله. ها هو المعدنوس ديالنا اللي جبنا غنطيحوه للطنجره، نقطعوه للطنجره. يلا مستر شيف. تقدر غير مبتدئين. الحنيطات ديالي، الحنيطات ديال المساكن هما هادو. الحمد لله يا ربي، غير الصحة والهنا والسلامة، ويكون بنادم هاني مرتاح. اما ديك الحنوط ديال الشي هذاك باقي ما قديناهوش صراحة. المهم الحمد لله، معليش، بنادم هو ماشي غير الصحة والهنا والسلامة يا رب، يكون بنادم صحيح وبخير وعلى خير، متفاهم مع بعضياتو، وهذيك هي واحد الكرامة سيدي ربي. كاين عندي هذا، عملت هادشي شوية ونغلي فيه، صافي يكون فيها شي عزيزه جات الثانية ونكمل. شوفوا شوفوا، عندي واعرة، عندي واحد بحال الطنجره ما دايراش. يا سلام، خليها تتعرق، يوسع من بعد الزبيب هكا، نبلا شوية الماء، هي طابت. ايوا هانتوما المشاهدين ديالي، خليت الطنجره ديالي كطيب فوق المجمر، وجيت قلبي عيوقف لي في الدرج، وجيت طلعت الشحم، عملت القديد، حضرت شي قديده، وهذا هما القديد ديالنا. باقي كتعدلوا شي قديد ولا والو؟ باقي متابعين في التقاليد جدودنا. الصراحة كيجي مزيان، انا بعدا كيعجبوني. تبارك الله، هادو هما القديدات ديالنا. واحد الشحيمه هادي. باقي والو ما عاد بغاش يتعلق، نديرو لها هيدا. تبارك الله، هادشي اللي خرج مشحم. هادشي اللي دار بالعب. ايوا يلا نمشيو نشوفو ديك الطنجره شنو عملت.